اليوم إن شاء الله نخدم معكم البرانسيب دو لا ميثود VSPR. دونك كيفاش نخرجو هاد VSPR. دونك باش نخرجو هاد VSPR ضروري خصني نكون شاد ستريكتور دو لويس. دونك هاداك الشيء اللي درتكم قبل هنا راني نحتاجو، خصني نكون كنعرف نخرج الكوش دو فالونس. ضروري ضروري ضروري. دونك شنو هي هاد هاد كنقولو لها اتوم سنترال. يا هاد اكس هادي كنقولو لها بير لونت، وهاد او كنقولوا له بير ليبر. دونك شنو هي هاد ا اكس ان اي بي؟ فاش تفيدني؟ انا نوريك باش تفيدني. هذه كنسميوها حنا عندنا واحد السميه اخرى اللي هي تشيب. دونك نبداو بهذا الاكزامبل باش تفهموني مزيان. من حد نكمل هذا الاكزامبل حتى تكونوا ان شاء الله فاهمين هادشي هذا مزيان. دونك عندي سي او 2. دونك سي او 2 خصني ندير لي ستريكتور دو لويس. انا جيت عطيت انا هاد الكوش دو فالونس خرجتهم قبل باش الفيديو ما يجيش طويل. اما هاد الكوش دو فالونس راه ما كيعطيهم لكمش، راه خصكم تخرجوها لراسكم. اللي ما فاهمش كيفاش يخرجهم يتفرج في الفيديوهات اللي قبل، راه شارح فيهم هادشي. دونك الكوش دو فالونس ديال الكربون عندي هي 2 اس 2 2 بي 2. دونك ها هي الكربون شحال عندي في اس؟ دونك شحال؟ جوج وجوج. انا كيهموني غير هادو اللي الفوق. دونك جوج وجوج شحال كيساوي لي؟ هي 4. دونك دايره ب4 ديال الكرات. ها واحد، ها جوج، ها 3، ها 4. الاكسجين عندي جوج منه. والاكسجين شحال عندي؟ هنا راه عندي غير 4. هنا غير 4. دونك الكوش دو فالونس ديالو هي 2s2 2p4. دونك ها هو الاكسجين شحال يكونوا دايرين به؟ جوج زائد 4 اللي هي 6. دونك شحال تكون دايره به؟ ها واحد، ها جوج، ها 3، ها 4، ها 5، ها 6. دونك نجي انايا دابا هاد سي او 2 نجي نخرجها، نجي ندير لا ستريكتور دو لويس هي الاولانيه، حيت هو اصلا يطلب منك ستريكتور دو لويس عاد يطلب منك هاد في اس اي بي ار. دونك ستريكتور دو لويس اش تساوي لي؟ سي عندي الكربون. دونك الكربون هو اللي نحطو انايا في السونتر. الكربون هو اللي نحطو في السونتر. ها هي الاتوم دو سونترال. دونك الكربون شحال عنده 4 دايرين به. ها هي واحد جوج، وها هي واحد جوج نحطهم انايا من الجناب. ها هي واحد جوج، وها هي واحد جوج. واش كاينه ولا ما كايناش؟ دونك دابا اش نجي ندير؟ نجي فين هي المسطره؟ نحط الاكسجين. عندي جوج ديال الاكسجين. ها هو الاكسجين. عندي واحد ليزون هنا وعندي هنايا. ها هما الجوج الفوقانيين، وها هما الجوج التحتانيين، وها هما الجوج التحتانيين. نجي نحطها عاوتاني هنايا. ها هي الاكسجين. علاش؟ حيت عندي منها جوج. دونك نجي نحطها هنايا، ونجي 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 نحطها هنايا. ياك دونك نشاركو هاد ليزون هادو اللي مع دونك هاد الجوج هادو هتشاركو ليا مع الجوج. ياك وهاد الجوج هادو هتشاركو ليا مع الجوج. دونك اللي بقاو ليا نشركوهم مع بعضياتهم. كل دوبليزون كيعطيوني شريطه. كل دوبليزون كيعطيوني شريطه. كل دوبليزون كيعطيوني شريطه. كل دوبليزون كيعطيوني شريطه. دونك باش هادشي هذا تزيدو تفهموه مزيان، غنجي لهنايا وغندير دو موان. واش فهمتوني؟ دونك الا مشيت درت دو موان دونك تزاد ليا واحد جوج ديال الروابط هنايا. ها هما. هادي غير باش نشرح لك هادشي هذا اللي كاين حتى الاكزرسيس الجاي، وتشوف التمرين الفقره الثانيه، وتشوف ان شاء الله هادشي كتر واضح. دونك عندي دابا انايا هاد اكس ان اش كتساوي ليا، و اكس بي اش كتساوي ليا في هادشي هذا. دونك اكس ان راه هي هادي، راه هما هاد دوبل ليزون. ياك و اكس بي اي بي هي هاد الليزون هاد اللي كتكون فوق لاطوم سنترال. واحد واحد الحاجه خصها ديرها في راسك، انه هاد دوبل ليزون راه ماشي كتعتبروا ليا جوج وجوج هي 4. لا، دوبل ليزون هاد الجوج هادو كيعتبروا ليا غير وحده. مي هاد الشيء هذا ما كينطبق لياش باش كيكون هنايا. باش كيكون الفوق كيكون ملاصقين ما كينطبق لياش، ولكن باش كيكونوا ليزون تحت ليزون عندي جوج بحال هكايا كنحسبوهم غير وحده. دونك في هاد الحاله اللي جيت نطبق انايا الفي اس اي بي ار. دونك في اس اي بي ار اش تساوي ليا؟ تساوي ليا ا ديما حطها ديما هادي كونستون ا اكس ا
اكس دو اكس دو. علاش درت اكس دو؟ حيت هادي وحده وهادي وحده. دونك اكس دو اي. شحال عندي من ليزون دوبل ليزون مشاركين فوق الاتوم سنترال؟ عندي غير وحده. دونك يو ان. دونك هذا هو التيب او الفي اس اي بي ار. دونك ندوزو للثاني باش تفهمو اكثر. دونك اس اون راه هو بحالو بحال هذا، راك بحال اللي سبقنا. دونك نجيو نخدمو لهنا ونحيدو هاد الجوج هاد اللي كانت عندي هنايا مصدعاني. انا نجي نحيدها صافي حيدت. راه هاد المثال هذا راه هو بحالو بحال اخرج ليا تا هو ا اكس 2 يو ان. دونك ندوزو لهاد سي او 2. دونك هاد سي او 2 اطيرنا هادي. دونك هادي ما تبقى لياش. دونك في هاد الحاله في اس بي ار اش تساوي ليا؟ تساوي ليا قلنا ا اللي عندي كونستون، و اكس شحال تساوي ليا؟ عندي هاد دوبل ليزون كيعتبر ليا دوبل وحده، وهاد دوبل ليزون كيعتبر ليا دوبل وحده. دونك ا اكس 2 و يو شحال عندي؟ يو ما عندي حتى شي وحده. عندي الفوق زيرو وعندي لتحت زيرو، ما عنديش الفوق وما عندي لتحت. دونك زيرو. دونك هادشي هادي تساوي ليا ا اكس 2. فهمتوني؟ دونك دابا ندوزو نخرجو هاد الثالثه. دونك بي سي ال 3. دونك الاتوم سنترال شكون هي بي. دونك الكوش دو فالونس ديال هاد بي شحال كتساوي ليا؟ بي ها هي بي. الكوش دو فالونس ديالها هي 2 اس 2 فين هي؟ ها هي 2 اس 2 2 بي 1. دونك شحال عندها؟ جوج بلس واحد شحال كتساوي لك؟ كتساوي ليا 3. دونك ها هي واحد النقيطه، ها هي واحد النقيطه، وها هي واحد النقيطه. دونك عندها 3. دونك دابا ندوزو للسي ال. سي ال كوش دو فالونس ديالو هي 2 اس 2 2 بي 5 2 بي 5. دونك شحال يكون عنده؟ ها هو السي ال وعندي 3 ديال السي ال. دونك السي ال ها هو، ها واحد، ها جوج، ها 3، ها 4، ها 5، ها 6، وها 7. نجيو عاوتاني نفس الشيء. ها واحد، ها جوج، ها 3، ها 4، ها 5، ها 6، ها 7. ونجيو عاوتاني ونفس الشيء. ها واحد، ها جوج، ها 3، ها 4، ها 5، ها 6، ها 7. علاش؟ حيت عندي انايا 3 ديال السي ال. دونك هادي تشرك ليا مع هادي، وهادي تشرك ليا مع هادي. دونك دوبل ليزون يشركو مع بعضياتهم. ها هنايا وحده وهنايا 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 وحده. ياك. دونك دابا نجي نطبق هاد الفي اس بي ار. دونك ا شحال تساوي ليه؟ اللي هي الاتوم هاد بي شحال دايرين بها؟ شحال عندها من شنو نقولوا له؟ من بيغ ليبر. بيغ ليبر بيغ لونش. شحال عندها؟ عندها 3. علاش؟ ها هي واحد. دوك وحده راك تعتبر وحده. ها واحد، ها جوج، ها 3. دونك ا اكس 3. و يو شحال عندها؟ ما عندها حتى شي وحده صافي. ما عندها حتى شي دوبل ليزون فوقها. دونك في هاد الحاله تكون زيرو صافي اللي هي هادي. دونك الفي اس بي ار هذه هي الطريقه باش كنخرجوها. وهاد الفي اس بي ار هي اللي كتبين لينا الاخوان كيفاش نجبدو الجيومتري ياك اللي غنديرها ان شاء الله في الفيديو الجاي. نتمنى تكونوا فهمتوا معايا هادشي هذا، وان شاء الله بكم غادي نزيد وبكم غادي نزيد نكمل معكم ان شاء الله. والله يسهل على الجميع. الا عجبتكم طريقه الشرح ما خاسر نتايا والو. ما عليك غير تبارطاجي علاش باش تاني نزيد نخدم. وان شاء الله راني معكم حتى الاخر السوميستر، وان شاء الله نتمنى بالفضل ديالي تجيبوا شي نقط مزيانه.